الخير، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نقول لكم ان شاء الله نبداو اياماتنا كامل شميسه. كيما تعرفوني ما نتقهواش، القانون تاعي ما نتقهواش بلا ما نكون en face هاد القرمود والمنظر تاعي الجميل، البحر والجبال. كيما تعرفوني mon café مع un gâteau que je prépare في الدار، كيما هدايا فيه un œuf، فيه le flocon d'avoine، فيه la vanille، ومن الفوق زينتو بدبس تمر. كيما تعرفوا ديما ما نفرطش في قهوتي والاكل الصحي، ديما نستعمل حوايج صحيين. نقول لكم نهاركم مبروك.